السلام عليكم. اذا في هذه الحصه غادي نشوفوا الجزء الثاني ديال الاعداد العقديه. كما شفنا في الجزء الاول، عدد عقدي يكتب على شكل x زائد y. هذه هي الكتابه الجبريه. x هي لا بارتي ريال ولا الجزء الحقيقي، y هي لا بارتي ايماجينير ولا الجزء التخيلي. كذلك شفنا الشكل المثلثي يكتب على شكل r كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا. alors r هو المعيار ديال زد، و تيتا هو العمده ولا لارغومون ديال زد. دابا غادي نشوفوا كتابه ثالثه واللي هي الترميز الاسي، تكتب على شكل زد ايكال ار اكسبونونسيال اي تيتا. alors r هو نفسه المعيار و تيتا هي نفسها لارغومون. دونك هذا سي تري فاسيل. دونك ملي كيقول لي ملي كيطلب لي كتاب على شكل الأسي، كنخرج المعيار و لارغومون. مثلا إلا قلنا زد تكتب على شكل مثلا 1 زائد إي. alors 1 زائد إي ديجا عرفنا أنها تكتب على شكل جذر جوج عامل جذر جوج على جوج زائد إي جذر جوج على جوج، بيان سور لأن جذر جوج هو معيار. وهذه هي نفسها كوسينوس ديال بي على 4 زائد إي سينوس ديال بي على 4. إذن معيار زد جذر جوج و لارغومون زد هو بي على 4، ومنه الترميز الأسي ديال زد هو ماذا؟ جذر جوج اكسبونونسيال إي بي سور 4. فوالا. دونك دابا غادي نشوفو الحل ديال المعادلات من الدرجه الثانيه. راه بالنسبه لدلتا الدرجه الثانيه بيان سور كيتكتب على شكل اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي يساوي صفر، معادله من الدرجه الثانيه. راه بالنسبه لدلتا باردون المميز دلتا تساوي صفر ودلتا اكبر من صفر، هادو عندنا الحلول ديالهم في ار، ما عندناش مشكل. المشكل اللي عندنا هو ملي كتكون عندي دلتا اصغر من صفر، ما كاينش عندي حل في ار. باغ كونطخ عندي حل في سي ولا في مجموعه الاعداد العقديه. الوغ دلتا ملي كيكون سالب كيكون عندي جوج ديال الحلول عقديه تكتب على شكل اكس واحد، اولا سي فو فولي غادي نكتبوها على شكل زد واحد كتساوي ناقص بي ناقص، حنا موالفين كنديرو جذر دلتا بيسكو دلتا سالب، دونك ميمكنش نديروه داخل الجذر، اذا غادي نديرو جذر ناقص دلتا اي الكل على 2 ا و زد 2 تساوي ناقص بي زائد جذر ناقص دلتا اي على جوج ا. نعطي مثال. إلا خدينا المعادلة إكس أس 2 زائد 2 إكس مثلا زائد مثلا 5 تساوي صفر، ألوغ هذه الدلتا ديالها هي ماذا؟ هي 2 أس 2 ناقص 4 في 1 في 5 اللي هي 4 ناقص 20 اللي هي ناقص 16. 4 ناقص 16 سالبة. إذا ما عندي حتى شي حل في ار، ولكن عندي حل في سي، وهي حلول عقدية. ممكن كذلك نكتب دلتا على شكل سي فو فولي 4 أس 2 اللي هي 16 في إي أس 2، ممكن نكتبها كذلك على شكل 4 إي أس 2. إذا الحلول ما هي؟ الحلول اللي تعطينا هي زد واحد هي ناقص بي اللي هي ناقص جوج ناقص، إما غادي ندير 4 إي مباشرة، أو لا غادي ندير إي جذر ناقص 16 اللي هي 16 على جوج أ اللي هي ناقص جوج ناقص 4 إي على جوج اللي هي ناقص واحد ناقص جوج إي.
وبالتالي زد 2 عاد تكون هي ناقص 1 زائد 2 جي. دابا غادي نشوفو صيغة أولر. شنو هما الصيغ ديال أولر؟ عندنا جوج ديال الصيغ. كوسينوس ديال الزاوية تيتا يكتب على شكل اكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا على 2 و سينوس ديال تيتا تساوي ليا اكسبونونسيال اي تيتا ناقص اكسبونونسيال اي تيتا، يعني هذه بحال هذه بحال الكوس بحال السين، سوف كو هنايا عندي لو شونجمون دو سين وعندي كذلك دو زي. هذا هو الفرق. راه فاش كنخدموها في بعض المعادلات وبعض باش نبرهنوا على بعض الخاصيات. مثلا الا قلنا بين ان كوسينوس أس 2 تيتا تساوي كوسينوس 2 تيتا زائد 1 على 2. هذه شفتوها في السنة الفارطة في الأولى بكالوريا علوم في الخاصيات ديال الكوسينوس والسينوس صيغة التحويل. ممكن هنايا كذلك نخدموا الصيغة ديال أولر. صيغة أولر شنو كتعطيني أن الكوسينوس ديال تيتا كيساوي ليا اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2. يعني ملي نرفع هنا أس 2 نرفع كلشي أس 2. غندير متطابقة هامة. إذا تعطيني هي جوج اي تيتا أس 2 اللي هي غتولي عندي هنايا جوج تيتا زائد جوج اكسبونونسيال اي تيتا في اكسبونونسيال ناقص اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص جوج اي بون اي نديروها في الاول ولا في الاخر سي لا ميم شوز. الكل على 4. الوغ هذيك شحال كتساوي؟ هذه اكسبونونسيال اي تيتا مع اكسبونونسيال موان اي تيتا ملي كنجمعهم كتعطيني اكسبونونسيال 0 سيتادير 2. اش غيبقى ليا؟ يبقاو ليا هاد جوج. دونك في هذه الحاله ممكن انني نكتبها على هذا الشكل اكسبونونسيال اي دو تيتا بلس exponentielle moins i de θ sur 2 plus 1 le tout sur 2. يعني هاد 4 فرقتها على جوج. اش كتعطيني فينالمون؟ الوغ هادي هي اكزاكتومون الكوسينوس ديال جوج تيتا. دونك كتعطيني هي كوسينوس دو تيتا بلس 1 سور 2. وبهذا نكونوا بينا العلاقه. دابا غادي نشوفوا صيغه موافر. ديجا شفناها في الجزء الاول ما فيها بس نعاودو نذكروا بها. دونك صيغه موافر هي كتكون عندي كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا الكل أس ان تساوي ليا كوسينوس ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. بالنسبه للكتابه المثلثيه. دابا صيغه موافر بالنسبه للكتابه الاسيه. اذا هذه غادي نحولها للكتابه الاسيه تعطيني هي اكسبونونسيال اي تيتا الكل اس ان، وهذه غتعطيني هي اكسبونونسيال اي ان تيتا. وهذه راها ايفيدونت حيت عندي الخصائص ديال الاس. الوغ دابا غادي نشوفوا شنو هما التحويلات الاعتياديه اللي كنقدروا نلقاو في الاعداد العقديه. اذا ملي كتكون عندي ازاحه، شنو هي الازاحه في الاعداد العقديه؟
دونك إزاحة ذات المتجهة U B. بيان سور هنايا هاد بي راه عدد عقدي، دونك زد بريم إيكال زد بلس بي. هادي كتعني أن الصورة ديال النقطة ام بريم ذات اللحق زد بريم، اولا ام بريم هي الصورة ديال النقطة ام ذات اللحق زد بالإزاحة ذات المتجهة U B. إذن دائما ملي كتكون عندي إزاحة بمتجهة U، إذن في هذه الحالة كنكتب هاد العلاقة. دابا غنشوفو شنو هو التحاكي. راه التحاكي الذي مركزه، غناخدو مثلا أوميغا النسبة ديالو ك، بيان سور ك في ار ايطوال، وهنايا هاد اوميغا راها في سي، وبالتالي شنو هو هاد التحاكي هذا كيتكتب لي على شكل زد بريم ناقص اوميغا كتساوي ليا ك زد ناقص اوميغا. اذا بنفس الطريقه ام بريم ذات لحق زد بريم هي صورة ام زد بالتحاكي الذي مركزه اوميغا ونسبته ك. قلنا الدوران، راه الدوران مركزه اوميغا، زاويته تيتا مثلا، اذا يكتب على شكل زد بريم ناقص اوميغا إيكال زد موان أوميغا عامل إكسبونونسيال إي تيتا تو سامبلومون. دونك ملي كنكتب هاد الكتابة كيعني أن نفس الطريقة ام بريم ذات لحق زد بريم هي صورة ام بالدوران الذي مركزه أوميغا وزاويته تيتا. وبهذا نكون كملنا الدرس ديال الجزء الثاني للأعداد العقدية. غادي نخلي لكم مع لا فيديو ملخص ديال الدرس وتمارين. بالتوفيق.